السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد شبراوي، أنت بتشوف قناة الصفوة للعود والعطور. طبعا شكرا لكل من اشترك معانا، وشكرا لكل من عمل شير طبعا، وشكرا لكل من عمل لايك. طبعا الشكر موصول لكم جميعا. وطبعا نتمنى ان احنا نكون بنقدم لكم شيء فعلا تستفادوا منه، وكمان معلومات قيمة جدا. طبعا لأول مرة بتشرفنا في القناة، طبعا ما تنساش ان انت تعمل لايك وشير وتنضم لينا طبعا عشان يجيلك فيديوهات قيمة جدا. النهارده هنتكلم عن عطر مختلف. طبعا في شريحة كبيرة جدا بتحب العسل في العطور. آه، العسل طبعا، طبيعة العسل طبعا زي ما احنا كلنا عارفينه، لكن في ناس بتحبه كمان في العطور، بتحب الريحة نفسها بتاعت العسل في العطور. طبعا زي ما كلنا عارفين، طبعا في مواد كيميائية كتيرة جدا بتقدر ان احنا صناعة العطور عموما بيصنعوا منها جميع الروائح تقريبا اللي انت تقدر تشمها، لحد كمان ريحة المطر. ريحة المطر لما بينزل على التراب كده او بينزل على الرمل، فطبعا ليها ريحة مميزة كده كمان بتصنعوا منها. النهارده هنتكلم عن عطور ابراهيم القرشي. عطور ابراهيم القرشي طبعا معروفة بالتميز، مميزة جدا وانتشار واسع في الدول العربية وفي المملكة العربية السعودية خصوصا. طبعا من ضمن العطور اللي هو عاملها مسك العسل. مسك دوز العسل في تركيبة في مجموعة دوز، في مجموعة دوز عاملها مسك العسل. طبعا مسك العسل مضاف هنا المسك الابيض اللي هو العادي، مسك ابراهيم القرشي اللي هو العادي اللي طبعا كلنا عارفينه، مضاف اليه نكهة العسل. لكن هو كمان عامل مقدمة العطر ووسط العطر وقاعدة العطر، ضايف اليها يعني روائح مختلفة عن كمان عن العسل. يعني مش العسل كمان القاعدة العطرية، لا، هو القاعدة العطرية ضايف هنا التبغ وال ال... والمسك. تبغ والمسك، وطبعا حبوب التونكا. وكمان ضايف طبعا في مقدمة العطر انت بتشم العسل والبرتقال، فهو كمان جامع بين المسك الابيض والعسل والبرتقال، فده طبعا روائح مختلفة. طبعا بتجمع بين الحمضيات، وبتجمع بين ريحة العسل وبين المسك الابيض بين ريحة النظافة. فطبعا ضيفهم كلهم مع بعض، فشيء مختلف جدا من العطر. فهو شيء يعني مميز لبعض الناس كمان، عليه اقبال، وكمان عليه تقييمات مميزة جدا، يعني ما شاء الله، يعني اقبال رهيب. طبعا كلنا بنحب الروائح الغريبة كمان، مش لازم ان احنا نستخدم الريحة هي نفسها اللي احنا بنستخدمها، كمان بنحب ان احنا نغير. وطبعا تغييرنا في العطور ده شيء مهم جدا، ان احنا نعرف النكهات المختلفة. طبعا بيوسع المجال وبيوسع الفكر بتاعنا، ان احنا نعرف نكهات مختلفة ومن عطور مختلفة ومن شركات مختلفة. وطبعا تحدي كبير جدا بين صناع العطور وبعضهم في الشركات، ان هو يخرج ليك افضل عطر وافضل ما يمكن ان هو يخرجه لك، يعني بعيدا كمان عن شريحة معينة اللي هي بتحب ريحة التوابل مثلا او السبايس في العطور. لا، دي روائح مختلفة. النهارده المسك العسل يعني ثابت وجوده موجود، فعلا شريحة كبيرة جدا. طبعا لو انت ما جربتوش ننصحك ان انت تجربه، وكمان هسيب لك رابط اسفل الديسكريبشن بيجيب لك عروض مميزة جدا، وكمان عروض من ابراهيم القرش تقدر تسجل معانا عشان يجيلك العروض. طبعا في شيء مهم جدا حابب ان انا الفت انتباهك ليه، طبعا مع اختيارك لعطر، وكمان مع اختيارك وانت بتختار العطر، وفي حالة الشم بتاعت العطر، انصحك ان انت لما بتيجي تبخ العطر ما تشمش اول ما تشم العطر ما تشمش على طول. لان انت اول ما بتشم طبعا بتقفل حاسة الشم عندك، وبتشم الكحول بس، فبالتالي انت بتستفادش بالعطر. سيب العطر لحد ما يبرد، وبعد كده ابدأ تشم العطر. وانصحك كمان نصيحة مهمة جدا، لما بتكون تشتري عطر من محل ما تشتريش في نفس التوقيت، لا، شم العطر. وكمان استخدم العطر على منديل، او منصحك بمنديل يكون افضل يعني. وتسيب العطر وتخرج من المحل. ليه تخرج من المحل؟ لان حاسة الشم بتاعتك هتكون مقفولة، حتى لو انت فعلا قادر ان انت تشم. حتى لو شميت قهوة، حتى لو شميت قهوة، انا بكلمك بناء على خبرات، وبناء على يعني باع كبير جدا في العطور. ف النصيحة طبعا بناء على خبرة، مش بس كده. ف يعني عشان تختار عطر يكون مميز، وكمان تختار عطر يكون
يناسب حالتك المزاجيه. لان انت ما تستخدمش العطر في المحل اوقات كتير جدا في المحل ويقول عجبني في المحل، لا انت ما شميتش العطر في المحل، انت شميت الروائح المختلفه كمان اللي في المحل، لكن لما بتروح البيت العطر ما بيعجبكش. فهو ده السبب، هو ده السبب. لذلك انا بقول لك ما تشتريش، بخ العطر على منديل او ورقه، وفضل منديل، لان الورقه صناعه الورق فيها ماده كيميائيه بتتفاعل مع العطر. او كمان تبخ على القطر على ملابسك وتسيبه لحد ما يبرد، بعد كده شمه، هتشم طبعا النوتة العطرية المختلفة فيه. طبعا ايا كانت النوتة العطرية هتشم طبعا بداية مقدمة العطر اللي هو هيقعد معاك ساعتين، وكمان وسط العطر اقل حاجة يقعد معاك 4 ساعات. يعني النوتة العطرية بتقلب معاك من ساعتين، تبدأ ان انت تشم وسط العطر، وكمان اخر حاجة بتبقى معاك ان انت بتشمها قاعدة العطر. لذلك تحرص جدا على مقدمة العطر، شوف مقدمة العطر ايه، وليس عفوا قاعدة العطر وليس مقدمة العطر. طبعا اتمنى ان انت تكون استفدت من المعلومات القيمة. شكرا، اشوفكم في فيديو جديد، ما تنساش تعمل طبعا شير وسبسكرايب. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.